محسن بن صالح بن حسين بن سلمان المنقطع النسب، وأثبت أن جده سلمان ما يوجد بعد جد، أنه نهاية سلمان هو أبوهم المنقطع، الجد الرابع بالنسبة لهم، ويوصل نسبهم إلى الإمام المهدي محمد بن الحسن العسكري. وهذا هو سيد محسن، ويبارك بهذه الشجرة على أن يكون نسب آل محمد هو نفس نسب آل الإمام المهدي، آل محمد هو نفس نسب السيد الإمامي قام آل محمد أحمد الحسن عليه السلام. من الشيخ أشرف آل المهدي؟ الشيخ حج صالح اللي هو أنت. هذه الذرية فأحمد الحسن اليماني دخلت دعوته الآن عامها 11، وأنصاره يتكاثرون في شتى أرجاء العالم.